المغاربه كاع ما خيبوا يخيبوا الامان ديالنا. ديما مغرب وديما النصف وديما مغرب. كنشكر وليد الركراكي وديما مغرب. مبروك مبروك للمغرب ومبروك قطر. قطر قطر رقم واحد. ساداتنا وسادات الشعب ديالنا كله تما كاين. ومبروك لصاحب الجلاله وخوتنا المغاربه كاملين وال 16 وجميع المدن المغربيه والعربيه والدول الاسلاميه. حاجه واحده، تفكينا من هذاك المهاجم 21، تفكينا منه الحمد لله. ويحيى النصيري. حنا كجمهور 16 خرج لك احتفلوا بفوز المغرب لان الوطنيه في قلوبنا، وكنشجعوا الفريق الوطني ديالنا بهذا التاهل. كفرحنا لي فرحه كبيره لا توصف، وشكرا هاد الفرحه اللي عطاونا. حنا اللي غنديو ان شاء الله كاس العالم باذن الله. السلام عليكم. كنا فرحانين بهذا الفوز، وبالخصوص مدينه سطات. تبارك الله، شوف الجمهور الكبير والله يوفق الجميع. كانت زوينه والعاب كانوا جات تبارك الله. وديما مغرب ان شاء الله فرنسا غنربحوها. ديما مغرب ديما مغرب. علي وليد الركراكي ديما مغرب ديما. سطات فرحانين بالاجواء ديال المغرب. تحيه لزياش، تحيه الحكيمي، وتحيه لجميع اللعابه. شكرا. نحن نحتفل بهذا الجو، ونحتفل بهذه الفرحه الكبيره التي تقدم بها المغرب من جميع المناطق، وكل المغاربه فانهم ناشطون وفرحانون على هذا المستوى وهذه القمه التي وصلت المغرب الى حالها. وكل الجميع فرحان، وابناء سطات وابناء سطات فرحانين. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. عاش الملك عاش الملك عاش الملك. كنشكروا يوسف بن الورده، وكنشكروا هذا المنبر الاعلامي الهادف واللي كيغطي جميع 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 التظاهرات. والحمد لله وصلنا لهذه المرحله من المونديال، لان كيقول المثل العربي اذا هبت رياحك فاغتنمها. ولما لا، ونحن جميع الظروف، مدرب وطني عربي ومونديال في بلاد عربيه ولاعبين ابناء الوطن. الحمد لله الحمد لله. فهذا نتاج المجموعه ديال المجهودات الجباره، سواء من جامعه ولا من سميتو مستنده. وعاش عاش المغرب ديما، وعاش المغرب، وهنيئا بالتوفيق من الله سبحانه وتعالى. الحمد لله نقدروا نهزوا هذه الكاس، ولما لا علاش ما نحلموش. وكما كيقول وليد الركراكي، سير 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 سير. احنا دابا جماهير سطات كنتواجدوا في مدينة سطات وبالضبط في السونتر. شوف جماهير كبيرة ديما لاجا، وكنموت على المغرب. مبروك مبروك على المغرب. المهم فاز، المهم بكينا كريستيانو. نشكروا المغاربة على الفوز اللي داونا، وكنقولوا لهم راه معاكم 40 مغربي، 40 مليون مغربي، غير من الشركة اللي كيمشيو للتيران. وديما مغرب، وإن شاء الله الفينال وغنديو إن شاء الله. ديروا النية ديروا النية. الحمد لله الأسود اليوم فرحونا، وهذا الانتصار كان هذا الانتصار كان يدي للشعب المغربي كامل. ان شاء الله ديما مربوحه وديما مغرب. مبروك مبروك المنتخب الوطني، وان شاء الله او المربع الذهبي سينال كذلك الفوز، وسنسحق فرنسا كذلك المستعمر الجديد كما سحقنا المستعمر القديم اسبان والبرتغال. حنا فرحانين بزاف بزاف بالمغرب ديالنا. السلام عليكم. حنا اليوم جينا كنشاركوا مع الشعب المغربي ومع المغاربه ديالنا، وفرحنا بزاف ملي ربحوا. وديما مغرب ديما مغرب وديما اسود. كان ماتش صعيب ولكن ربحنا. ديما مغرب ديما مغرب ديما مغرب. نحن الان نتواجد بمدارة سطات، نشكر الشعب سطاتي خاصه على هذه الفرحه العارمه، كما اشكر الجمهور المغربي عامه، وتحيه للناخب الوطني على هذه اش نقول لك واحد الروح قتاليه التي ابانوا عليها اللاعبين المغاربه. كنبغيو نشكروا الناخب الوطني جزيل الشكر جزيل الشكر. كنشكروا هذا المنتخب الوطني اللي بين على واحد اللحمه، وكنشكروه بزاف جزيل الشكر. كما كنبغي ننوه جميع اللاعبين اللي كانوا جنود مجندين، كنبغي نشكرهم جزيل الشكر من الحارس الى الهجوم جميعا. ما كنبغيو نستثنيو حتى شي واحد، لابد من اخطاء. وبهذا العرس الجماهيري الذي نراه بمدينه سطات جنب مدار الضحيه،
الحصان. كنشكروا جميع الجماهير السطاتية على هذه الاحتفاليه الرائعه اللي دائما كانوا كيساندوا المنتخب المغربي. كنشكرهم بزاف، جزيل الشكر. من هذا المكان الجميل كنشكروا جريده سكوب ماروك دائما على التغطيه، العامه لجميع المجالات سواء الرياضيه السياسيه الاقتصاديه. كنشكروا يوسف بن الورده مباشره لانه هو المدير الفني لهذه الجريده، وشكرا لجميع الجماهير السطاتيه. المنتخب دار واحد دار واحد البطوله تاريخيه، لاول مره كيتاهل منتخب عربي، وهاد الفرحه ما فرحناهاش او ما فرحوهاش المغاربه من 1986 اللي تلعب في المكسيك. انا جيتي ساتيسفيت بالاداء ديال المغرب، ان شاء الله غادي يدي لا كوب، نتفائلوا خير ان شاء الله، ونثقوا في اللاعبين ونثقوا في المدرب والستاف ديالنا، تبارك الله عليهم كانوا واعرين، خويا اداء خيالي حقيقه، اللاعبين الستاف كامل خدم مزيان، وكنشكروا وليد الركراكي المدرب الوطني ديالنا ولد البلاد راس لافوكا كما كيقولوا الدراري الصفيقات على الركراكي. كاني زوين بزاف وتنتمنى يزيدوا القدام وان شاء الله يكون غير خير. Come on.